اهلا بيكم في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم. النهارده هنتكلم على بلد افريقيه جميله، بلد افريقيه مهمه عالميا. البلد دي هي كينيا. كينيا الحقيقه واحده من اهم الدول الافريقيه. هتحس ان هي في بعض الاوقات في بعض الاماكن ان انت مش في افريقيا، لا انت في بلد نسبيا اوروبيه من ناحيه المباني، من ناحيه بعض العلامات والحاجات اللي هتعيشها في المكان ده. الحقيقه كينيا طبعا هي من اهم الدول الافريقيه زي ما قلنا، وممكن تكون اقتصاديا واحده من اهم 3 دول افريقيه بعد مصر وجنوب افريقيا. كينيا فيها كلام كتير هنتكلم عليه النهارده. خلينا نبتدي بالفيزا. كينيا من الدول اللي ملهاش تأشيرة دخول مسبقة. انت بتاخد تأشيرة دخول في المطار بتعادل حوالي $20. اجراءاتك بتكون سريعة، وبعد كده بتطلع تلاقي نفسك مرة واحدة في قلب نيروبي. طبعا عشان تتنقل من المطار لقلب العاصمة طبعا في اكتر من تاكسي هيكون موجود منتظر بره، او لو انت مرتب الدنيا ان هيكون في حد في انتظارك، او في عربية تبع الاوتيل اللي نازل فيه. طبعا كل الحاجات دي فيها تنوعات كبيرة. المسافة طويلة نسبيا من المطار لقلب العاصمة. على حسب بقى الوقت اللي هتوصل فيه هتكون الزحمة. لو انت في وسط النهار طبعا تتوقع ان المشوار هيكون قاسي وطويل والطريق زحمة، وهتوصل يمكن بعد ساعة أو ساعة ونص لوجهتك قلب العاصمة نيروبي. خلينا نتكلم على حاجة مهمة جدا في كينيا، وهي المناخ. من أحد المفاجآت اللي هتقابلها في كينيا إن المناخ يعتبر متقارب على مدار السنة في كينيا باستثناء مواسم الأمطار. فزي ما اتكلمنا على أثيوبيا هنتكلم على كينيا في إن درجات الحرارة بتكون من 16 ل 26 على مدار السنة. طبعا في مواسم الأمطار، الموسم الأمطار الغزير ده بيكون من مارس لمايو، بيكون في امطار غزيره طبعا موجوده هناك، وطبعا في فرص ان يكون في الناموس وفي بعض الحاجات اللي ممكن تقابلها. انما في اوقات بقى زي من اكتوبر لديسمبر ده طبعا بيكون في امطار، بس مش الامطار اللي هي الغزيره، بتكون امطار خفيفه موجوده. وبعد كده بيجي الوقت الاهم هو من يونيو لاكتوبر، وده اللي المناخ بيكون فيه طبعا يعني معتدل جدا، ونسب وجود الاجانب كتيره في التوقيتات ديت. طبعا زي ما بنأكد في كل مره بناء على اختيارك للوقت واختيارك للنشاطات اللي انت هتعملها خلال فتره زيارتك، بيتحدد يعني الوقت اللي انت هتحدده بعد مراجعتك طبعا ل يعني انواع المناخ اللي موجوده في وقت زيارتك. لما تسمع كلمه عيش في قلب الطبيعه، ده مش اعلان عن مدينه جديده او حاجه، لا ده اللي انت هتشوفه فعلا في كينيا. ان انت تعيش في فندق في قلب الطبيعه، الحيوانات حواليك، بتاكل اكل مميز جدا، او ان انت بتقضي ليله كامله على بيت فوق شجره. كل الحاجات دي طبعا استعد لها وانت رايح كينيا. كينيا بلد جميله جدا في ناحيه الطبيعه، بلد جميله جدا في ناحيه الحياه البريه، وبلد جميله جدا طبعا في نوعيات السفاري المختلفه والمتنوعه واللي بتناسب كل المستويات اللي موجوده هناك. فطبعا لازم تكون يعني مجهز نفسك ويعني مستعد نفسيا لرحله فيها عناصر يعني متعه كتيره جدا. بالنسبة للأوتيلات طبعا زي ما اتكلمنا ان في جزء منها في قلب الطبيعة، لا في جزء منها في قلب المدينة. نيروبي طبعا على اعتبار ان هي وجهة مهمة لكتير من الأجانب على مستوى العالم لأغراض مختلفة، سواء أغراض تجارة أو أغراض مؤتمرات أو أغراض سياحة. فطبعا هي مؤهلة لكل مستويات الأوتيلات. فهتلاقي فيها الاوتيلات الفايف ستارز، وهتلاقي فيها الاوتيلات العاديه، وهتلاقي فيها البيوت، وهتلاقي فيها الاوتيلات اللي في قلب الطبيعه. طبعا خلينا نقول ان في مستويات متفاوته من الاسعار، ممكن تبتدي من $50 لغايه $250 على حسب مستوى الاوتيل اللي انت هتقعد فيه. انما بضمن لك يعني اقامه يعني سعيده ومميزه جدا في كينيا.
طبعا من المحطات المهمة اللي احنا بنتكلم عليها في كل حلقة هو موضوع الأكل. الأكل في كينيا يعني هتكون مبسوط بيه جدا، لأن هو من ناحية في تنوع كبير جدا. طبعا جاليات من كل دول العالم سواء مقيمة أو سواء بتحرص على زيارة كينيا، فده معناه ان انت بتلاقي مطاعم عالمية متنوعة، المطاعم الآسيوية، المطاعم العربية، المطاعم الأفريقية، المطاعم حتى الأكل الغربي زي البرجر والبيتزا والمطاعم الإيطالية موجودة هناك. فطبعا بالنسبة للأكل ما تشيلش هم الموضوع، هتلاقي أسعاره لطيفة. وحتى أنت لو قررت ان انت تجمع أكلك بنفسك وتكون وجباتك بنفسك، فالسوبر ماركت هناك فيها تنوع كبير بيناسب تواجد الأجانب الكتير اللي موجود هناك. فبالنسبة للأكل يعني ما تشيلش هم الموضوع، هتستمتع بالموضوع ده وهيكون ليك ذكريات جميلة. أنا شخصيا اللي هي ذكريات جميلة جدا مع الأكل هناك، فده من الحاجات الممتعة اللي هتقابلها. يلا بينا نتكلم على الأماكن في كينيا. طبعا المكان الأول والأهم هو نيروبي العاصمة. طبعا الطراز المعماري في نيروبي هو ما تتفاجئش لما تلاقي ناطحات سحاب موجودة هناك، لما تلاقي أشكال معمارية بتقارب باللي موجودة في العواصم الأوروبية. ما تفاجئش ان انت بتلاقي براندات كتيرة لمحلات موجودة هناك بغزارة. وطبعا من الحاجات اللي كانت مفاجأة بالنسبة لي هو محل باتا، اللي احنا عارفينه في مصر هنا ان هو محلات صغيرة، انما هو باتا طبعا براند عالمي وموجود، هتلاقيه منتشر في كل حتة وفي كل شارع موجود هناك. في يعني موديلات من الأحذية عالمية موجودة طبعا هناك. بالنسبة لي نيروبي طبعا فيها حاجات كتيرة لطيفة فيها. يعني ما تستغربش لما تلاقي ان في الناشونال بارك في نيروبي في قلب العاصمة، بتخرج حوالي 15 دقيقة من المنطقة من المدينة، هتلاقي نفسك في الناشونال بارك في مدينة نيروبي، وبتقدر ان انت تتعايش وتتعامل مع الحيوانات اللي موجودة هناك طبعا في وجود الجايدز الموجودة هناك، وتستمتع كأنك خرجت لمسافة بعيدة في قلب أفريقيا. ودي طبعا من الحاجات اللطيفة اللي أكيد أنت هتستمتع بيها. كارين بليكسن ميوزيوم ده طبعا واحد من المتاحف المهمة اللي موجودة هناك، وده بيحكي عن لمحات من حياة السيدة صاحبة المتحف ده، اللي هو تحول لمتحف بعد وفاتها. طبعا في المتحف الوطني في نيروبي، وده طبعا من الحاجات اللطيفة جدا اللي هي بتوري لك قد ايه اللايف ستايل، وقد ايه التاريخ، وقد ايه الطباع الجميلة للشعب الكيني بصفته الأفريقية. بتقدر تستمتع بيها من خلال يعني وسائل عرض كتيرة بتشرح لك قد ايه الطابع الكيني مميز، والفن والثقافة والأزياء، كل الحاجات دي طبعا بتقدر ان انت تلاقيها في المتحف الوطني في نيروبي. فبنصح ان هو طبعا ما تفوتكش الزيارة المهمة دي. خلينا نتكلم على تاني اهم مدينة في كينيا، وهي مدينة مومباسا. مدينة مومباسا طبعا موجودة يعني على المحيط الهندي، وهي طبعا واحدة من أكبر المواني اللي موجودة في أفريقيا. طبعا مومباسا فيها يعني كلام كتير جميل، وفيها تنوع ثقافي حضاري، فيها تنوع من ناحية الجنسيات المختلفة اللي موجودة فيها، ما بين جنسيات عربية، ما بين جنسيات أوروبية، ما بين جنسيات هندية، ما بين جنسيات من شرق آسيا، نتيجة إن فيها طبعا تنوع كبير. هناك تقدر تستمتع بعروض الدلافين الجميلة اللي موجودة في المحيط، تقدر تستمتع بالسنوركلينج، تقدر تستمتع بالدايفنج، تقدر تستمتع يعني المطاعم الجميلة اللي موجودة هناك. فزيارة ما تقلش أهمية، هي طبعا بعيدة نسبيا عن نيروبي، إنما زيارة ما تقلش أهمية عن وجودك في نيروبي. فيها طبعا جوانب كتيرة للمتعة، وأكيد هيكون فيها ذكريات يعني جميلة أوعدك بده. في بقى حاجة لطيفة، وهي جبال كينيا، ماونت كينيا. ودي طبعا من الأماكن اللي يعني التلوج فيها أو التلج فيها أخمد براكين كانت موجودة في الجبل دوت، وهو تاني أكبر جبل في كينيا.
ويعني خلق بقى مجموعة من المناظر الجبلية الجميلة ومجموعة من الشلالات اللي موجودة هناك، طبعا فيها يعني عناصر جذب مهمة جدا ومن الأماكن المهمة اللي برشحها للزيارة. طبعا بصفة عامة كينيا بتتميز بحاجتين مهمين جدا، بالحياة الساحلية والمناطق الساحلية الكتيرة الممتعة اللي موجودة هناك والحياة البرية. وطبعا من النادر ان انت تلاقي دولة افريقية فيها يعني الجزئين دول بعناصر المتعة الكتيرة اللي موجودة في كينيا. فكينيا من الوجهات المهمة جدا اللي انت يعني هتستمتع بيها من كل النواحي، هتستمتع بيها من ناحية التراث، هتستمتع بيها من ناحية التصوير، هتستمتع بيها من ناحية معايشتك للحياة البرية ويعني خبرة الغابات. فطبعا هي من الوجهات الجميلة جدا اللي يعني اتمنى ان انا زياراتي ليها تتكرر دايما يعني. خلينا نقول بالنسبة للرحلات اليومية اللي انت اكيد كل يوم هيكون ليك نصيب منها، هي بتتراوح يوميا من $25 ل $250، وده على حسب طبعا الرحلة ومدتها وعلى حسب الاستعدادات والمعدات اللي انت بتستخدمها في الرحلة. انما حاول كل يوم ان انت يكون في يعني ذكرى مهمة في المكان هناك من خلال رحلة بتستكشف بيها عالم جديد، اعتقد ان هيكون ليه يعني ذكرى مهمة معاك. طبعا كلنا قبل كده اتفرجنا على شيء من احتفالات القبائل الأفريقية والكرنفالات اللي بتحصل في أفريقيا. هي طبعا مختلفة تماما عن أي مكان على مستوى العالم، وكينيا تحديدا هي واحدة من أهم الأماكن اللي بتتميز بالتراث بتاعها، بتتميز بالرقصات الشهيرة، بتتميز بالأزياء يعني المختلفة اللي هي تماما بتكون غريبة عننا. فطبعا حضورك لحاجة زي كده ومتابعتك لحاجة زي كده، في كرنفالات كتيرة بتحصل هناك وفي احتفالات كتيرة بتحصل هناك، مهم ان انت تعرف جداولها وأماكنها وتعيش التجربة مع الشعوب الأفريقية الأصيلة زي الشعب الكيني. فدي من الحاجات المهمة اللي أنا برشحها طبعا يعني. خلينا نبتدي بقى دلوقتي مجموعة ملاحظات عامة خاصة بكينيا. العملة المستخدمة هناك هي الشيلين الكيني، والشيلين الكيني الجنيه المصري بيعادل تقريبا حوالي 6.25 شيلين كيني. فده طبعا من الحاجات اللي انت لازم تكون عارفها خاصة بالعملة. خلينا نقول ان القهوة الكيني هي من احد منتجات كينيا، ومع ذلك هم بيتعاملوا معاها على انها منتج للتصدير فقط، وبيبقى المنتج الاشهر هو الشاي الكيني. طبعا دي من الحاجات اللي ما يفوتكش ابدا ان انت لازم ترجع بيها، لان واحد من اعلى انواع الشاي جودة على مستوى العالم، وهو الاهم على الاطلاق على مستوى العالم هو الشاي الكيني. فده من الحاجات اللطيفة اللي ليها طبعا انواع كتيرة جدا باسعار مختلفة، فده يعني من اجمل الهدايا اللي ممكن ترجع بيها من كينيا. خلينا نقول ان كينيا زي جنوب افريقيا، مش هتعاني معاها في مشكلة بالنسبة للغة. الشعب الكيني بيتكلم اللغة الإنجليزية بطلاقة، فده طبعا من الحاجات اللي هتسهلك الدنيا، بالإضافة طبعا إن في لغات يعني مختلفة، ده طبعا أنت مش هتقدر تفهم فيها حاجة أو تتعامل بيها. خلينا نقول إن الشعب الكيني من الشعوب اللي بتتميز ببشرة داكنة، يعني 90% من الشعب الكيني هو من الشعوب البشرة السمراء الداكنة. في 10% منهم هتلاقي بشرتهم فاتحة، والغريب بقى ان بشرتهم فاتحة دول يا اما بيكونوا من الاغنياء قوي او من الفقراء قوي، فده طبعا جزء من تكوين المجتمع الكيني. شعب لطيف ودود، بيسهل لك معلومات كتيرة جدا في اي حاجة بتسأل عليها. سواءين التكوسة هناك من الشخصيات اللطيفة، هتلاقيهم دايما الابتسامة موجودة على وشهم، واعتقد ان كتير منهم عارف عن مصر، وفي ناس يعني كتير جم درسوا في مصر فعندهم معلومات مش قليلة عن مصر الحقيقة يعني. خلينا نقول ان كينيا من اغلى الدول اللي موجودة في افريقيا من ناحية التسوق، من ناحية الاوتيلات، من ناحية الانتقالات. فطبعا ده يعني حاجة تخلينا برضو عاملين حسابنا في البادجت بتاعتنا واحنا مسافرين كينيا بشكل كويس.
طبعا في واحد من الاشهر المولات اللي موجوده هناك وهو جاردن سيتي مول، وده طبعا في يعني اكتر من 100 براند عالمي موجود في الماركت دوت، فتقدر ان انت تروح تعمل شوبينج هناك. وان كان طبعا يعني الشوبينج الاكتر هو هيكون في الحاجات المصنوعه يدويا، في الحاجات البسيطه الاكسسوارات اللي موجوده عندهم، من ناحيه يعني الحاجات الخاصه بالستات والبنات، الاكسسوارات المبهره جدا، الجلود طبعا موجوده هناك بتقدر تستخدمها. طبعا في يعني حاجات كتيره تقدر ترجع بيها من كينيا، اكيد هتكون كلها مميزه وهتكون كلها يعني ليها قيمه عاليه بالنسبه بتهديله الحاجه ديت او لاستخدامك الشخصي. فكينيا من الاماكن اللي فيها شوبينج مختلف عن اي مكان تاني، واعتقد الاسعار بالنسبه للحاجات اليدويه والحاجات البسيطه اللي هي الافريقيه الاصيله، اعتقد اسعارها مش هتكون غاليه كتير وهي الاعلى هناك. يعني انت مش هتروح تشتري براندات عالميه من كينيا في حين ان انت عندك فرصه ان انت تشتري حاجات عليها الطابع الافريقي والطابع الكيني اكتر يعني. خلينا نتكلم بقى على النقطة الأهم. كينيا زيها زي كتير من الدول الأفريقية، أهم حاجة بيشتكي السياح منها هي الأمان الأمان القليل والتعرض للسرقة في أوقات كتيرة. فخلينا نقول إن الكلام ده بصفة عامة احنا بنتكلم عليه طبعا مع أي دولة من الدول، بس بنأكد عليه في بعض الأماكن أكتر. فده معناه إن أنت وأنت ماشي في الشارع لازم تكون مع مجموعة، لازم تكون في اماكن واضحه، يعني حاول ان انت ما تروحش الاماكن بعيده او اماكن انت مش عارفها، ما يكونش معاك طبعا ادوات غاليه زي كاميرات غاليه او ساعات غاليه او فلوس كتيره انت ماشي بيها. فدي من الحاجات اللي احنا بنحب ان احنا ناكد عليها لسلامتك طبعا، وان يكون في رحله امنه، رحله خاليه بنسبه كبيره جدا من اي مشاكل ممكن تتعرض لها. اخر حاجه انا حابب اتكلم عليها بالنسبه لكينيا هي الانتقالات. طبعا بالنسبه للانتقالات هناك خلينا نقول ان كينيا من الدول برضو اللي هي شبه انجلترا في نظام القياده والطرق وكده، ان يعني القيادة هي من الجانب اليمين مش من الجانب الأيسر، يعني عكس ما احنا بنتكلم. فده برضو علشان تقدر تظبط نفسك وانت بتعدي الشارع وانت بتتخيل إشارات المرور. فهي طبعا دي من الحاجات اللي احنا محتاجين نأكد عليها. طبعا الأشهر بالنسبة للانتقالات هناك هو التاكسي، وده بتقدر بتطلبه من الشارع او من خلال الاوتيل بيتصل لك بتاكسي بيوصلك للجهة اللي انت رايحها. طبعا في وسائل مواصلات تانية زي الأتوبيسات وكده، بس طبعا دي بيكون زحمة لأن نيروبي من العواصم المزدحمة جدا عالميا، ونتيجة أن الشوارع يعني ضيقة فيها فده بيسبب كثافة أكتر بالنسبة للوقت. فمن الحاجات اللي هي ممكن تكون صعبة أن ممكن تقف في إشارات مرور في بعض الأوقات لمدة 30 دقيقة، يعني وده طبعا وقت مبالغ فيه، انما في الواقع دي تجربه انا عشتها بشكل شخصي. فخلينا نقول ان التاكسي هو الامن بالنسبه للانتقالات هناك، وباقي المواصلات طبعا موجوده زي الاتوبيسات، وفي بعض الميكروباصات بتودي لمناطق مختلفه. بس خلينا في الجزء الاضمن على اعتبار ان انت ما تعرفش كتير عن البلد، ويعني لوقت ان شاء الله تقضيه بشكل ممتع. في النهاية طبعا بشكركم على الحلقة دي، ونتقابل في حلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم ومع دولة جديدة. أشوفكم على خير.